السلام عليكم، أنا معكم اليوم الأستاذ منى شبوة، أستاذ اللغة الفرنسية، واليوم راح ننطلقوا على في هذا الفيديو راح نديروا الجزء الثالث من الكونت روندو، واللي راح يخص شعب لونغ لغات. ولا troisième partie le compte rendu la troisième partie هي نسميها لا كريتيك النقد. داكور، لا كريتيك النقد. Alors في لا بارتي هذه راح نمد رايي. Je vais donner mon point de vue, mon avis, mon opinion. D'accord. راح لازم تخلي الكوريكتور يحسب لك هذا رايك نتاعك. داكور. Alors كاين 4 نقاط 4 points essentiels importants لازم تطرقوا لهم في لا كريتيك. داكور. وشنو هما هاد لي 4 points؟ اول حاجه عندكم لو تيم. لازم كي دير لا كريتيك تاعك، كي دير لا بارتي دير لاكروش، بعدا دير لو ريزومي، كي تبدا تحكي على لا كريتيك لازم تنقد لو تيم، تتكلم على لو تيم، تهضر لنا على لو تيم. داكور. الموضوع في الموضوع هذا بحاجه بسيطه جدا، تقول بلي هاد لو تيم هذا إلي امبورطون، تحكي على لامبورطونس، على اهميه الموضوع اللي خيرو الكاتب. ما راحش تقول سي با ان تيم امبورطون، قول بلي سي ان تيم امبورطون. ثاني حاجه هي نورمالمون الخريطه الذهنيه، نورمالمون ندوز هكذا كي ساعه راني قادرها، اسمحوا لنا. ثاني حاجه نحكيو عليها هو لو فوكابولير، معناتها كي نقول فوكابولير هما المفردات، الكلمات اللي يستعملهم الكاتب. الوغ الفوكابولير اللي يستعملو الكاتب يقدر يكون ميليوراتيف، يقدر يكون ديبريسياتيف، بيجوراتيف، تقول اسكو راهو ايجابي، اسكو راهو سلبي، معناتها الالفاظ اللي يستعملها اسكو راهم ايجابيه ولا سلبيه. داكور. تقدر ما ديروش بهاد الصيغه، ما تقولش بليك ميليوراتيف ديبريسياتيف الا تفكري ولا دير حاجه فريمون بازيك. داكور. ثالث حاجه اللي نتكلموا عليها ثاني، اللي لازم نتكلموا عليها وبليزو نعاودوا لي الفوكابولير، دائما نقول بليك سامبل ولا كومبليكي ولا ديفيسيل. داكور. قول سامبل وزيد معها كالكو مو، بعض الكلمات شويه صعب. ثالث حاجه نطرقوا عليها في لا بارتي كريتيك، باش نعاود نولي سمحوا لي، لازم المصحح لازم يشوف بلي كتبت له في لا كريتيك، لازم يشوف كلمه تام، لازم يشوف كلمه فوكابولير، لازم يشوف هذه الكلمات باش يعرف واش راك تكريتيكي. داكور. ثالث حاجه نطلقوا لها في الكريتيك هما لي زيدي، الافكار. نحكيو على الافكار، نقولوا دائما بلي الافكار متسلسله، نحكيو على لونشينمون ديالهم. داكور. وكيما في العربيه، كيما تنقدوا ديروا تحليل نص، ما على باليش يقولوا هكذا تحليل نص في العربيه، تقول الكاتب استعمل الفاظ سهله بسيطه وافكار متسلسله، كيف لا ميم شوز راح نديروها في الكونت روندو كريتيك. دونك نحكيو على لي زيدي، ونحكيو ثاني نكملوا بلو ستيل دو لوتور، النمط تاع لوتور. دائما نقولوا بلي il a utilisé un style simple، هكذا ليكيب. دونك انا صحيح فاش راح نتبعك دوكا؟ راح نتبعك في هاد 4 نقاط. الا قدرت تكريتيكي تنقد هاد لي 4 بوان، معناتها راك درت ان بون une troisième partie كيما لازم الحل، ان بون كونت روندو كريتيك، معناتها كملتها الطريقه. داكور. alors imagine نجي كوريجي نلقى بليك راك هضرت لي على لو ديما عندك 0.25، راك هضرت لي على الفوكابولير 0.25، هضرت لي على لي زيدي 0.25، راك هضرت لي على لو ستي 0.25. راني ربحت نقطه، كتبت هذا ربح كلمات برك، راني ربحت نقطه برك. نقطه. ايماجين تزيد تكمل وتزيد. تقدر تكاربوني في الكونت روندو اوبجيكتيف ولا كريتيك، تقدر تكاربوني فيه كاش من هذا. المهم دوكا راح نشوفوا قبل ما نروحوا نشوفوا ان اكزومبل ستاندار، دائما نمد لكم ان اكزومبل ستاندار. نقدروا نهضروا ثاني على لوبجيكتيفيتي ولا لا سوبجيكتيفيتي تاع الكاتب. نقدر نقول اسكو لوتور راهو موضوعي، معناتها ما تدخلش، ولا راهو سوبجيكتيف يدخل في النص. داكور. دونك هذه تقدروا تزيدوها، مي فريمون راك متمكن في اللغه الفرنسيه طالب فرونسيز وتعرف بلي لوتور راهو اوبجيكتيف ولا سوبجيكتيف، ماشي دير له اوبجيكتيف هو سوبجيكتيف. دونك راك تبدا في النقاط اللي هنا. نروحوا نشوفوا دوكا ديروا كابتور ديكرون ليكيب،
ولا ديروا بوز وكتبوا شوفوا نتوما واش يساعدكم. نروحوا نشوفوا دوكا ليكزومبل ستوندار ونبداو نحكموا كل نقطه نديروا عليها جمله، لو تيم نديروا عليه جمله، الفوكابيلار جمله، كاع جمله شوفوا حاجه بليك فريمون طريقه تري سامبل. داكور. هاي قلنا هنا ولا شفتو قلنا لو تيم، هاي نكريتيكي لو تيم. الوغ درت لا اكروش ديالي، درت لو ريزومي ديالي، ندخل دوكا في لا بارتي كريتيك. الوغ نبداو بزاف. بور فينير تقدر تقول بور كونكلور فيرغول جو بونس رايك نتايا، علاش قلنا لا كريتيك، رايك نتايا، انت راك تبونسي. جو بونس كو تقدر دير ان اوتر فيرب d'opinion. تقدر دير هنا تقدر دير pour conclure، هنا دير je peux dire، je crois، كيما تحب دير verbe d'opinion. et je pense اللي نعرفو كان je pense que l'auteur، الكاتب. هنا ما تقعدش دير auteur بدل دير لي سبستيتيو l'auteur l'écrivain الاسم تاع الكاتب il etc. l'auteur a choisi، l'auteur خير a choisi. حنا واش نديرو في texte historique، texte d'histoire، texte et document d'histoire. a choisi un fait d'histoire، خير un fait d'histoire dans lequel داخل هذا le fait d'histoire dans lequel il y aborde، تطرق il y aborde. واش قلنا واش نكريتيكيو حاجه ولا نكريتيكيوها؟ ان تام تقدر دير لهنايا ان سوجي. شنو هو ان تام؟ واش قلنا على لو تام؟ دائما نقول سي ان تام امبورطون، نقول ان تام امبورطون اسونسيال. حوس على لي سينونيم، روح تكون في الدار تكون اليز، احكم امبورطون وقع لي سينونيم ديالو باش تبدل. داكور. شنو هو شويه un thème important et qui a marqué les esprits. معناتها لو تيم هذا كنقول il a marqué les esprits، معناتها ما نساوهش، impossible نساوه. داكور. qui a marqué les esprits des Algériens، qui a marqué les esprits du peuple، qui a marqué les esprits على حسب le sujet ولا le thème تاع النص، على حسب لو تيم. qui a marqué les esprits هاي تكفي. داكور. صح. هاي اللي كان انا دوكا مصحح، انا نقول لك باش يصحوا في الباغ، انا مصحح. الوغ بور فينير، الوغ نفهم اللي خلاص راح يكمل لنا الكونت روندو ديالو. جو بونس كو لوتور ا شوازي ان في ديستوار. تري بيان. دونك رانا نحكيو على رانا في تكست هيستوريك. تري بيان. هاي دون لوكيل il aborde، il هنايا معناتها داخل هاد لو في هيستوريك. ان تام هنا راه كيدير في لو تام. كيفاش راهو يشوف لو تام هذا اللي راهو يدير في الكونت روندو كريتيك؟ يشوف فيه امبورطون. تري بيان. و il a marqué les esprits. هاي لا سي فورمال خلاص. عندك هنايا قال 0.75 ولا نص نقطة. سي بون خلاص راك دونك نص نقطة ولا 0.75 هكذا ليكيب. صح. نروحو دوكا لا دوزيام بارتي. لا دوزيام بارتي باش قلنا هنا لو تيم، قلنا هنا الفوكابولير. دوكا نكريتيكيو الفوكابولير. نديرو جملة بجملة. داكور. نمسح هادي، ديرو عليها كابتور ديكرون، نشوفو نتوما واش ديرو. نروحو دوكا نكريتيكيو le vocabulaire. Alors, en ce qui concerne le vocabulaire. En ce qui concerne le vocabulaire, en ce qui concerne le vocabulaire,
واش كنا نخدم في رايك جو كوا قبل درنا جو بونس جو كوا ما ننساوش لا بونكتواسيون ليكيب جو كوا كيفاش راهو لو فوكابولار معناتها المفردات هادو كيفاش راهو qu'il est simple et clair تقدر تزيد معها accessible تقدر تزيد معها واش حبيت داكور simple et clair virgule accessible à tout le monde معناتها كاع الناس يفهموا هذا الفوكابل المفردات هادو كاع يفهموهم accessible à tout le monde accessible à tout le monde معناتها كاع الناس يقدروا يفهموا هذا الفوكابولير ما تطيحش خشين ما تطيحش ميتافور بزاف زيد معاها حنا قلنا راهو سامبل اي كلير اكسيسيبل ا تو الموند زيد معاها بلي كاين واحد ولا زوج كلمات ما تقدرش تفهمهم داكور ما راكش موليير ما راكش راك تلميذ داكور بيان كيلي على الرغم من انه bien qu'il y ait quelques mots bien qu'il y ait quelques mots difficiles ou là تقدر compliqués bien qu'il y ait quelques mots difficiles ولا compliqués واش دير تكتب هذيك الكلمه نتاع اللي خليت في النص لقيت كلمه صعيبه عليك اكتبها قال كاينه كلمه هذه ما فهمتهاش انايا شويه صعيبه عليا كومبليكي عليا ما نقدرهاش نكتب هذوك الكلمه كلمه زوج ثلاثه ما تكثرش ثلاثه زوج فيها بركه هذه دوكا انا مصحح كيفاش نصحح اون سو كي كونسيرن لو فوكابولار راهو يكريتيكي لي في الفوكابولار نعطيو 0.25 je crois ديالو je crois est simple qu'il est je crois qu'il est simple et clair accessible à tout le monde virgule خلاص انا قلت له بلي راهو سامبل كلير accessible bien qu'il y ait quelques mots difficiles انا نبين لك المصحح بلي فهم كاع الكلمات وكاين بعض الكلمات معظم الكلمات فهمت بلي كاين كالكو مو بعض الكلمات ما فهمتهمش خلاص انا يهمني تكريتيكي لي الفوكابولير داكور يهمني وهنا تقدر تزيد l'auteur a utilisé un vocabulaire amélioratif péjoratif تقدر تقول l'auteur en ce qui concerne le vocabulaire l'auteur a utilisé un vocabulaire amélioratif تعطي له quelques exemples pour l'amélioratif par exemple amélioratif معناتها ايجابيه vocabulaire ايجابي قول له par exemple la beauté le courage هذو كلمات ايجابيه ولا تقول له ديبريسياتيف معناتها le malheur الحزن سهله الحكايه راني كملت دوكا لا كريتيك تاع لو فوكابولار واش قعد لي زيدي ولو ستيل دوك نزيد لهم جمله او ساهل كونت روندو كريتيك تاع ليكيب اللي يقول لك لا ندير كونت روندو ما نديرش الكونت روندو ندير لا برودكسيون صح انا نقول راك غلط 100% خاطر الكونت روندو كريتيك هو اللي تجي فيه النقاط تقدر تجي فيه العلامه كامله هكذا ليكيب نروحو دوكا نكريتيكيو لي زيدي Donc ici, on traite Inch'Allah كل compte rendu, que ce soit objectif ou la critique, t'as le projet. معناتها هذا compte rendu اللي رانا نديرو فيه تاع le projet 1 تاع texte historique, تاع texte et documents d'histoire. D'accord كي ندخلو projet 2 texte argumentatif نديرو compte rendu تاعو spécifique تاعو d'accord نروحو دوكا les idées. هاي بسم الله quant aux idées كونتو وشنو واش راني نكريتيكي دوكا لي زيدي خلاص انا مصحح نتبعك على هذا الشيء راك تكريتيكي لي زيدي راح تنقط لي زيدي كونتو زيدي دو تيكست غير منطقي ديرو كوم سوجي تاع باك ولي زيدي ما يكونوش متسلسلين والافكار ما يكونوش متسلسلين ماشي منطقي وراه راح يدير لك سوجي تاع باك لازم يكون سوجي واضح داكور ما يديرلكش سوجي كومبلي دونك غير معقول انه لي زيدي ما يكونوش متسلسلين ما يكونوش بيان مونشيني تقول له هذه اللي حفظها هذه كونتو زيدي دو تيكست
quant aux idées du texte, je les trouve bien enchaînés. Je les trouve bien enchaînés. C'est bon, comme maintenant, les idées. عندك ما تزيد تقلع عليه خلاص سي بون نكتب له هكذا فيها باراك واش خدنا لو ستيل بارابور au ستيل ولا جي d'un point de vue stylistique d'un point de vue du style etc ندير واش حبينا ندير بارابور نبدلو شويه بارابور لواش au style par rapport au style درنا l'auteur درنا درنا l'écrivain درنا نبدلو نوعو شويه منير شبوه مع هذا الكاتب منير شبوه a préféré حبذ a préféré واش il a préféré la simplicité le style de l'auteur est simple a préféré la simplicité. Il a préféré la simplicité à l'âge pour toucher l'ensemble des lecteurs. احفظ هذا كونتونجي حفظوه. Alors par rapport au style بالنسبة إلى النمط منير شبوه الكاتب a préféré la simplicité pour toucher باش يمس ماشي باش يتوشي au sens pas au sens propre au sens figuré ماشي باش يتوشي هكذا بيدو لا non pour toucher باش يلحق الميساج تاعو à l'ensemble des lecteurs كاع القراء يفهموا هذا هو لو كونت روندو كريتيك هذا ما كان سي دو دونك امبوسيبل ما تنحجب على ما الكامله لو كنتبع لا ميثود اللي مديتها لك واللي راهي بالك تلقى تشبه شويه لهذه سور انترنت بالك كاين اساتذه اخرين ثاني يخدموا بهاد لا ميثود ليسونسيال باش ما تغيبلكش سي يحفظ لي مو كلي تاع الكونت روندو هذا احفظ لو كونت روندو كريتيك هذه لا بارتي احفظها سي يبدل الكلمات خليه يكون ستيل ديالك ليسونسيال نقول لكم السلام عليكم وان شاء الله انتظرونا باذن الله بالك غدوه ولا غير غدوه ان شاء الله نجيكم بجديد نعاود نقول لكم لي سبستيتوي غراماتيكال نكملوا لي سبستيتوي غراماتيكال اون كي كو ou dans etc lequel lesquels etc نكملوا هادو باش نروحوا من بعد سي نعطيو وقت من لو 15 ماي ولا قبل بشويه نكملوا لو تكست هيستوريك كيما لازم الحال داكور نراجعوا طري بيان خاطر شونس كبيره راح يطيح لكم نقول لكم بلي راح يطيح لكم انايا سي جامي تكون عتبه ولا يقول لك الباك في جوان ولا الله اعلم هكذا دونك ركزوا مليح مع التكست هيستوريك كي نكملوا ان شاء الله من 10 ولا من 15 ماي ان شاء الله وإلى حيانا ربي بالك من قبل شويه نبداو التكست ارغيومونطاتيف داكور ليكيب السلام عليكم صحه فطوركم و تري بيانتو ان شاء الله غدوه ولا غدوه